تحية خالصة لكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. وغنمشيو مباشرة وغادي نرحبوا بطبيعة الحال بالأستاذ محمد أحليمي، أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذ ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينه، تحيه ليك وتحيه لفريق العمل وتحيه للمستمعين الكرام، وصباح الصحه والسلامه للجميع ان شاء الله. أحوال طيبة على خير. الله يكرمك، شكرا. إذا أستاذي، حنا على مشارف شهر رمضان بطبيعة الحال، وأكيد أنه نعم. هو كيتنصح أننا نديروا المقديات ديالنا الصباح وماشي في العشية. وكاين فرق كبير ما بين انه يكون عندي احساس بالجوع وبغيت غير ناكل، وما بين انني نعم. ناكل بواحد المتعه وبواحد الشهوه معينه، وما بين انني نعم. ناكل من اجل صحه جيده. اذا كاين فرق كبير ما بين ثلاثه ديال المفارقات. فاليوم كيفاش نقدروا نفرقوا ما بيناتها؟ نعم فعلا اختي سكينه، فاولا عشركم مبروكه على الجميع وكل المستمعين والمستمعين. بارك الله فيك اختي سكينه. ففقط نبغي نشير لواحد النقطه. يقدر المستمعين يتساءلوا احنا شنو الهدف ديالنا في هذا البرنامج. الهدف ديالنا في هذا البرنامج راكم عارفين، يعني لو احنا نتكلم بهذا الجانب هذا، ما عندناش شي منتوج احنا اللي يتباع وندافعوا عليه الا الثقافه المغربيه وصحتكم. يعني احنا كندافعوا عليكم منكم على صحتكم، يعني ننصب انفسنا الى سمحتم محامين على الصحه ديالكم فقط، لا اقل ولا اكثر. وبالتالي هادشي اللي غنتكلم عليه واللي غنهضر عليه سي فغي كاين تداخلات ثقافيه اجتماعيه، بزاف ديال التداخلات، لكن انا الاوان الا كان شي رمضان غنهضروا عليه اقتصاديا هو هذا، لان الناس مقصحه، جانب اقتصادي بزاف ديال الاسر اللي يعني واحد القدره الشرائيه اللي عند بزاف ديال الناس وكاملين واخا يعني ما كاينش شي وقت اللي نهضروا فيه على هذا الشيء بحال هذا الوقت هذايا. اولا في ظل هذا الشيء اللي كيوقع دابا، الله يجازيكم بخير، عندي واحد الطلب الى سمحتوا، هو ان ما يبقاش الانسان يبارطاجي، لان دابا ولا عندنا البارطاج، ولا دابا ما انا ماشي ضد البارطاج. الا كتوا حنا دابا شنو كنديروا دابا حنا راه كنتقاسموا المعلومات، لكن اختي سكينه باش تصاوب المائده ديالك ما لذ وطاب وتصورها، بلاتي نصورها حتى واحد ما يقيسها ونحطها انا في انستغرام ولا في الفيسبوك ولا هذه، اظن انا شخصيا اظن ان هذا العمل بلاش. لان الا كان انت عندك ما لذ وطاب، حنا غادي نهضروا على هذا الشيء، واحد راه ما عنده ما ياكل وراه كيشوف هذاك الشيء، وهاد ستوريات وهذا الشيء ديال يمشي في الحدود ديال الفكر والتعلم. هذا الشيء ماشي ضده حنا، غير واحد الحاجه خصكم تعرفوا، راه كاين مرض الان دابا، مرض مصنف يسمى بالسيلفيزم. مرض السيلفيزم هذا مصنف من منظمات عالميه، يعني لا مالادي ديال السيلفيزم. في ظل هاد يعني الاجواء الرمضانيه اللي من المفروض انها تكون اجواء روحانيه، انا ماشي كنقول ما كايناش، انا كندير قراءه الواقع. انا مواطن مغربي، ارى بعين مواطن مغربي، وارى بعين تخصص قدر الامكان وقدر المستطاع. السؤال المطروح اللي كيطرح نفسه، واش حنا ضعفاء قدام الماكله حتى لهذه الدرجه هذه؟ هل نحن ضعفاء امام الاكل الى هذه الدرجه هذه؟ هذا السؤال الاول. هنا غنعطيكم واحد مقارنه بسيطه بعيدا عن رمضان، مقارنه بسيطه عسانا اننا نزعزعوا شي شويات بعض المعتقدات وبعض الاعراف الاجتماعيه اللي ولات مغروسه في ثقافتنا وما عندناش علاقه بها. فمقارنه بسيطه بعيدا عن رمضان، في وجبه فطور دابا ديال الايام العاديه، واحد الشخص فطر شوكولاط علم الله باش عامر، لان الشوكولاط فيه وفيه. مثلا قدر ياخذ واحد ملوي مثلا عامر زيت، او لا خبز ابيض، او لا بتي بان، او لا كرواسون قهوه مع الحليب. هذا فطور. شحال من واحد كيسمعنا دابا فطر هذا الفطور هذا، الشوكولاط ملوي عامر بالزيت، خبز ابيض، او لا بتي بان، او لا
كرواسون او لا، مع هادشي كامل هذا قهوه وحليب، فطر، هذا فطر. واحد اخر فطر باتاي بلا محلي، خبز خميره بلديه بالزرارع مع املو بكاوكاو والعسل وزيت الزيتون. املو عارفين املو نقدروا نصوبوه بكاوكاو بلدي صغير، شويه د العسل ماشي بزاف، شويه د زيت الزيتون. هاد الحالات بجوج المتعه كاينه. يقول لي الانسان شرب اتاي خبزه فيها حبه حلاوه والنافع والزنجلان والحبه السوداء واملو بالعسل وشويه زيت الزيتون وكاوكاو، ما كاينش المتعه؟ نعم كاينه المتعه. السؤال المطروح بجوجهم فين سالت المتعه؟ من سرطوا الاكل. التكلفه الماديه نقدروا نعتبرهم بحال بحال، مع العلم ان الوجبه الاولى اغلى من الوجبه الثانيه. كنهضر على ماديا، عاد نجي لامور اخرى. الاهم هو بعد الماكله. يعني الانسان اختي سكينه، كليتي نتايا البقوله مع الزيتون والحامض وبريريت ديال اتاي وشبعتي، وواحد خدا واحد البوفي فيه علم الله شنو كاين، بداها بشلاضه فيها المايونيز. باقي شي واحد اليوم كياخذ المايونيز. واش عرفتوا شنو هي المايونيز؟ بيض خضر، الافيدين اللي كيمنع امتصاص فيتامينات جروب بي، الليستيريا، السالمونيلا، ليشيشا كولي. وخدا بطاطا فريت، وخدا تاكوس، وخدا ساندويش ولا بيتزا اولا علم الله شنو، وسالها بواحد طارت ومشروب غازي. هاد الجوج هادو بجوج شبعوا، لا اللي خدا البقوله ولا لا، وبجوج تمتعوا. لكن هاد المتعه هادي مكلفه عند البعض. السؤال المطروح: هل حققنا المرغوب؟ عسر الهضم في التوافقات اللي غير جيده، ملي كتكون انت ملوي عامر بالزيت، بتي بان، هاد الكرواسون، قهوه حليب. اصلا قهوه حليب ما كيتجمعوش مع بعضياتهم، زواج غير منطقي. الشوكولات، هادشي كامل هذا عسر الهضم في التوافقات، ضغط على الجهاز الهضمي، دوره دمويه. ها مربط الفرس، دوره دمويه موجهه نحو الجهاز الهضمي، يعني خمول في الجهاز العصبي. يعني انت ملي تمشي للخدمه ديالك ما ديرش الخدمه كوميلفو. شوف كيفاش اثر عليك الفطور. في الحدود ديال 11 ديال النهار كيوقع لك هبوط السكر التفاعلي. شوفوا السيناريو، هادشي بزاف الناس ما عارفيناش. كيقول لك انا غير عيان، ما فيا من نخدم، الكانه ما كايناش، المورال ما كاينش، هادشي كامل دوره دمويه موجهه نحو الجهاز الهضمي، يعني خمول. في حدود 11 كاين هبوط السكر التفاعلي، يعني جوع شديد بحت وباهتمام اكثر عن الوجبه المواليه اللي هي الوجبه ديال الغداء. اخطاء اخرى، نعم هناك اكل لكن ليس غذاء. يعني شنو الفرق بين الاكل والغذاء؟ الاكل كتاكل كتعمر جهازك الهضمي، الغذاء كتلبي طلب الخليه. السؤال المطروح: هل حققنا المرغوب؟ إن شنو هو المرغوب؟ هذيك الشهوه ديال الاكل اللي تحطات فيك باش تحقق الهدف منها. انا قلت لكم الماكله ديالنا دايره بحال السياره غادي لك حق المتعه، رزقك هذاك، السياره ديالك تمتع بها، شوف الطبيعه، شوف هادي، سير يعني السرعه. شكون اللي كيحكم عليك في السرعه؟ لضمان السلامه ديال الاخر والسلامه ديالك انت وديال اللي معك. هو قانون يسمى بقانون السير. لقيتي 60 ما تقدرش تمشي ب 80، سينو غيشدك الرادار ولا غيشدك هادي وغتخلص مخالفه. لقيتي 80 سير ب 80، ما تمشيش 120. هكا جميع الشهوات ديال الانسان محكومه بهذه الضوابط. هكاك عاوتاني الجسم ديالنا عنده قوانين، او لا حيت ما عندناش عقوبات في الجسم ديالنا نعطيوه اللي بغا ونديروا اي مخالفه، اخطاء وراء اخطاء وراء اخطاء، حتى كيبان عندنا نتيجه الاخطاء لما يعرف بالمرض. فهادشي كامل كيخلينا ما فيها باس. وهذا المثال اللي عطيت انا هو المثال اللي غيكون في رمضان، هو المثال ديال واحد كلا الشباكيه واحد كلا تمره. انت ملي خديتي التمره شحال ما خديتيها؟ انا ما كنهضرش على غلاء الاسعار، لان غلاء الاسعار انت ملي كتجيب شي تمر مستورد فراه انت كتخلص لومبالاج وتخلص الترونسبور وتخلص ليفريزون وتخلص كلشي. بالحق الا جبتي التمر محلي على الاقل ديك الفلوس ديالك راه كتمشي للفلاح المغربي. فإلا خديتي تمره وخديتي شباكيه
هذيك التمره شحال ما شريتيها كتخلص ثمنها، ولا درتي الخساره والربح كتلقى راسك رابح. بالحق الا خديتي ديك الشباكيه كتخلص الثمن ديالها الحقيقي سواء صوبتيها ولا شريتيها، وكتخلص الثمن ديال لونفيرونمون، وكتخلص الثمن الصحي. اذا الحصيله هي خساره، التمره الا كليتها حصيله هي ربح. حتى الا حطيت انا شنو كنخسر عليها؟ كنخسر عليها الجانب المادي. الجانب المادي راه مشى للفلاح على الاقل، يعني الجانب المادي نعم متفقين. مي الناس كانوا كياخذوا 11 تمره خذ هي 3 هي وحده، الناس كياخذوا كيلو ديال الشريحه خذ هي وحده. فهنا كنجيو وخصنا نفرقوا بين شنو هي الشهوه، شنو هو الجوع، شنو هي اللذه، شنو هي التخمه، شنو هي الشبع. هادشي كامل ما فيها باس الناس يعرفوا هاد المصطلحات باش يشوف راسو هو شنو جسمه، هذاك السمارت، هذاك الجسم العالي التقنيه. هاد دي زابليكاسيون كيما انت عندك دي زابليكاسيون في التليفون، راه هادوما سون دي زابليكاسيون في الجسم ديالنا، خصنا نعرفوا نخدموهم. الا ما خدمناهوش مزيان ما غادي نستافدوا منهم. اولا شنو هي الشهوه؟ انت مثلا تشهيتي، هذه مزروعه فيك، مزروعه في الانسان. اصلا اللي ما عندوش الميول للاكل والشهوه ديال الاكل عنده مرض. فما يمكنش نتايا الليل كامل، كنهضر على الايام العاديه باقي ما هضرناش، ما كنتكلموش على رمضان، الليل كامل وانت ما واكلش من كليتي مع 8 و8 الصباح وما يجيكش الجوع، مستحيل. اذا شنو هي الشهوه ديال الاكل؟ هي عباره عن قراءه، واحد لانتربريتاسيون. غير هاد لانتربريتاسيون، هاد القراءه، كاين اللي عنده اساليب كيقراها مزيان، وكاين اللي عنده خمائر في المعده مأثره في الامعاء، مأثر على الدماغ، كيعطيه قراءه اخرى. خذ المحمر، خذ الحلاوات، وحشت الحلاوات، شهيت، كتغدى وكيقول لك شبعت، كتزيد الحلاوه كيقول لك خصني نحلي. هادشي كامل هذه قراءه خاطئه. فالشهوه هي قراءه ديال الدماغ في علاقته مع الغذاء، قد تكون صائبه قد تكون خاطئه. شكون اللي غيأثر على هادشي؟ بزاف ديال الامور وغادي نهضروا عليها. الجوع، شنو هو الجوع؟ انا عندي الشهيه حاجه، قلت انا هي قراءه ديال الدماغ، علاقتك انت مع الغذاء تقدر تكون غلطه تقدر تكون صحيحه. الجوع شنو هو؟ الجوع هو قراءه ديال الدماغ لتقرير هرموني جا من الخلايا. تقرير جا من عند الخلايا، عندي نقص فيتامين B1، عندي نقص احماض امينيه، عندي نقص سكريات، عندي نقص معادن. هاد الطلب، هاد التقرير، كتجمع التقارير كامله وكتعالج في الدماغ وكيقول لك فيا الجوع. ما يتشهيت واحد، تلقى شي واحد كيقول لك تشهيت الطنجيه. علاش كنقولوا تشهينا واحد الحاجه؟ في غالب الاحيان الا كان الانسان عنده صفاء الذهن وما كانش داك الضباب العقلي، لان كاينه بعض انواع ديال التغذيه كدير الضباب العقلي، يعني كيكون واحد النزوح ديال الضباب العقلي على الانسان، هذيك الميولات كتكون غير صحيحه. اما الانسان كياكل مزيان حتى الجوع كتقول انا تشهيت ليمونه. علاش تشهيتي الليمونه وما تشهيتيش التفاحه؟ جسمك عارف، والجميل انه عارف شنو بغيتي انت وشنو كاين في الليمونه. نجيو لمساله اخرى هي اللذه. اللذه شنو هي؟ اللذه هي ارتفاع الدوبامين، وحنا كناخذوا الاكل ومتعه الاكل. مع متعه الاكل وانت كتاكل هناك ارتفاع الدوبامين. نجيو لهذه المساله هذه. التخمه، شنو هي التخمه؟ انسان غلق. التخمه هي بدايه انخفاض نسبه الدوبامين وبدايه نزول المتعه، هي خيانه للجسم. التخمه هي بدايه انخفاض نسبه الدوبامين وبدايه نزول درجه المتعه. هنا غنعطيكم واحد الدليل. الحبيب المصطفى عليه الصلاه والسلام جاته هديه، ومن ضمن الهدايا جاه طبيب وقال له يا رسول الله ما كدت فيكم شهرا ولم ياتيني مريض. قال له الرسول صلى الله عليه وسلم، قال له نحن قوم لا ناكل حتى نجوع. علاش تنجوع؟ واذا اكلنا لا نشبع. لا ناكل حتى نجوع حتى كيتحركوا فينا تراكيز الهرمونات اللي هي الجريلين، الليبتين، البيبتيد إيكغيك والهيستامين، هادو كاملين حتى كيعطيو واحد التركيز. علاش؟ انت شوف ملي كيكون فيك الجوع كتاكل بمتعه،
كتكون موحش الغذاء. هذيك لا ناكل حتى نجوع اللي قالها طبيب البشري الحبيب المصطفى عليه الصلاه والسلام. علاش؟ شنو هو الهدف؟ الهدف هو اللي رفع درجه المتعه ودرجه اللذه ودرجه الاستمتاع، لان هذاك اكل رباني، لان هذاك الرزق ديال سيدي ربي عاطيه لك. والرسول عليه الصلاه والسلام بغانا نتمتعوا اكبر درجه ممكنه. فشنو قال؟ قال نحن قوم لا ناكل حتى نجوع. علاش لا ناكل حتى نجوع؟ باش يكون عندي رساله صافيه ونعرف شنو نختار. واذا اكلنا لا نشبع. السؤال المطروح علاش؟ لأن هذا الثانية إذا أكلنا لا نشبع مقصود بها التخمة. أنت مثلا وأنت كتاكل كتستمتع بالماكلة. شكون اللي عاطيك المتعة؟ الدوبامين، المتعة الحقيقية. ماشي عند هذاك اللي كيدخن انت هو عنده متعة. إلا سولتيه يقول لك أنا كنستمتع كيتنشوى بهذاك السيجارة، ولكن هي ارتفاع الدوبامين، ولكن هي خيانة للجسم، حيت هذيك متعة مزيفة، متعة مضغوط عليك انت. واش عندك الاختيار؟ كاين اللي ما عندوش الاختيار، اللي كنقول اختيار بين قوسين، ما هي متعة اللي هي مفروضة. فأنا ملي كنقول أنا مثلا إنسان كياكل، وهو كياكل التراكيز ديال الهرمونات كتبدل مع وصول العناصر الغذائية والأكل للمعدة. كيبدا طالع الدوبامين، كيبدا طالع الدوبامين ما يبقاش ديما طالع، غيوصل لأقصى تركيز. عرفتي شنو هو أقصى تركيز؟ هو نحن قوم لا نأكل حتى نجوع وإذا أكلنا لا نشبع. علاش؟ لأن الشبع هذا المقصود به التخمة. إلا وصل الدوبامين لأقصاه وبديتي دخلتي في الأكل، دخلتي في ما يعرف بالتخمة، كيبدا يهبط الدوبامين. ومي كيبدا يهبط الدوبامين كتفقد نتايا متعة الأكل. هذه الناس كيقولوا كنغلق ولا التخمة ولا هذه. ولاحظوها انك مثلا توحشتي الطنجيه الا كليتي حدو قدو وخليتيها، حنا كنقولوا كنخليوها عزيزه، كتبقى داك الطنجيه عزيزه. من موراها الا قالوا لك من هنا واحد السيمانه تاخذها تقول لهم وي مرحبا بالحق. الا خديتيها حتى صافي يعني تشاطت كما كنقولوا، لا الوجبه اللي موراها يقول لك الطنجيه، يقول لك والله ما عنديش النفس وما عنديش الخاطر ديال هاد الطنجيه. علاش؟ لانك وصلتي للتخمه. فهاد الشيء علاش الا بغينا نحققوا نسبه عاليه من اللذه والمتعه خصنا نوقفوا عند ارتفاع التركيز العالي ديال الدوبامين. فالتخمه هي بدايه انخفاض نسبه الدوبامين وبدايه نزول درجه المتعه. وبالتالي الا بغيتي تستمتع بالغذاء ارجوكم ثم ارجوكم ما تدخلوش للتخمه. قلنا الشبع. شنو هو الشبع؟ هضرنا على الشهوه، هضرنا على الجوع، هضرنا على اللذه. كاين اللي عنده هادشي مخلط. هضرنا على التخمه، هضرنا على الشبع. الشبع هو تراكيز هرمونيه من المفترض انها تستجيب لما جاء به تقرير الخلايا. صافي الشبع، حيت كاين الشبع المزيف والشبع الحقيقي. مثلا شهيتي شي حاجه حلوه، الشهوه دارت الدور ديالها، الجسم ديالنا بغى شي حاجه حلوه. كاين اللي خدا حلوه، كاين اللي خدا تفاحه. اللي خدا تفاحه ما يعاودش يجيه الاحساس حتى لواحد المده. علاش؟ حيت لبى الطلب. شنو هو الطلب؟ معادن وفيتامينات وماء اللي كاينين في التفاحه. بحق اللي خدا الحلوه لا، اللي خدا الحلوه ما كاينش ماء، ما كاينش معادن، ما كاينش فيتامينات، واحد شويه غيجي الجوع. كل هذا جميل. فالسؤال هو من أجل هذا الهدف هذا اللي تربطت به اللذة والمتعة، هو تحقيق الحاجيات. مي كناكلو واش لبينا الطلب وهذا الغرض؟ كنجيو المرحلة ديال الطبخ. الطبخ شنو هو الطبخ؟ الطياب هو رحلة للبحث عن اللذة. من حقنا، دارها الإنسان منذ قديم الزمان، والكل عنده الحق في هذه الرحلة هذه، لكن علينا أن تكون رحلة آمنة. ملي كتقول أنا غنطيب، طبخ جميل جدا، رحلة البحث عن اللذة. أنت ملي كتدخل الكوزينة باش تخرج شي حاجة من القلب من خلال هذوك العناصر الغذائية. لكن إلا كان طبخ ديال شي حاجة مظهورات بعيدة كل البعد عن الصحة، هاد البنة مكلفة،
هذاك الشيء هضرتكم على فيزيولوجيا المذاق والبنه واللذه والتخمه، لان حتى الغذاء فيه كماليات ماشي اساسيات. فالوصول الى هذه اللذه هذه خاصنا تكون مربحه، ما نكونوش خاسرين. ف يعني وانتم عارفين ليس كل لذة انها مرغوبه، يجب ان تخضع للقوانين، ويجب ان تكون عندك مكابح. الشهيه واللذه خاصها تكون عندها مكابح، والصيام ورمضان جاء لضبط هذه المكابح. اللي كيوقع هو تنويع في هذه الاطعمه اللي كتلبي فقط يعني رغبه العين. حنا المغاربه كنقولوا العين اللي كتاكل جيد، هذه لا فاز سيفاليك، حنا عارفينها في لا فيزيولوجي، عارفين حنا في لا فيزيولوجي العين اللي كتاكل. والدليل هو ان دابا الا جبت الحامض غيبدا الفم ديالكم كيفرز اللعاب، هذه عاديه جدا. لكن كاين اللي يلعب على هذا الوتر الحساس اللي هو التنويع وتلبيه الرغبه ديال العين. انا نلبي الرغبه ديال العين، نعم، ولكن اسراف تلبيه رغبه العين هو واحد ما لباش حتى الرغبه ديال المعده. حيت اختي سكينه صراحه كاين اللي غيجي يقول لك ولا الناس راه بزاف ما عندهمش يقضيو باش ما كان هذا الشيء هذايا هذه، وهو خصو غيشبع. سمح لي، الا كنت انت كتقلب له على الشبع، حنا لا كنقلبوا على الشبع وما يمشيش للمستشفى، حيت كاين الشبع. انا قلت لكم المساله مكلفه اقتصاديا واجتماعيا. تخيلوا هنا غندخلوا رمضان، هاد السلوكات اللي كنشوفوا، واحد خدا مثلا ليس على سبيل الحصر، فقط على سبيل المثال، حريره مغربيه مصوبه بعقلها على حقها وطريقها، حريره مغربيه بلا ما تبقاو ديروا غوفيزيت عافاكم، حريره بلا ما نحتاجوا نديروا لا غوفيزيت. انا كمحمد احليمي ملي كنهضر على الحريره انا اللي كنعطي لراسي قيمه. علاش؟ لان عطاتني هذيك الحريره، هي عطاتني قيمه، ما نحتاجش انا نزيد فيها شي حاجه، غير نقول انا جدودنا كيصوبوا الحريره فقط. فملي كنحط انا حريره، مثلا شخص خطا حريره، خبيزات مصوبون في الدار، مخيمرات دار فيهم طون مصوبوا في الدار، ودار فيهم خس، ودار فيهم خبيزو محكوك، او لا مثلا ما كانش هادشي هذا يدير طويجين بالاسماك، او لا طويجين بالقوق وبالجلبانه وبشويه فقط شويه ديال الدجاج بلدي. هذا هو فطر، باقي حي يرزق. كاين اللي خدا فوق المائده بيض، شباكيه، سلو، عصير 3 الانواع، ملوي معمر، ملوي ما معمرش، خبيزات، اتاي، حليب، قهوه، حريره، بريوات. السؤال المطروح، هادو بجوج فطروا، ثاني راه هو باقي حي يرزق، حتى هو كان صايم، حتى هو فطر. فين سالات المتعه؟ سالات من سردتي، ضياع الاكل اقتصاديا واجتماعيا وصحيا. جانب اقتصادي مكلف، جانب اجتماعي نورث لاولادنا عادات سيئه، اواني علم الله تعب ولا الثمن الصحي. فهذه لذة متعبة مكلفة جدا كما ونوعا، انهاك للعصارات والانزيمات، والاكثر من هذا والادهى والامر هي انها لا تؤثر على الفرد بل تؤثر على الجماعات. وكيولي جيتي فطرتي معايا، درت انا ان بروتوكول خصني يجي عندك دير بحالو ولا احسن منه، وكنبداو نطلعوا في المستوى ديال الاخطاء، كنبداو نطلعوا في النيفو ديال صناعه الاخطاء. كاين دابا اختي سكينه باش نكونوا واضحين، كاين بعض الاخوات الله يجازيهم بخير، وكاين بعض الاخوات اللي كيتفننوا في صناعه محتوى تلاعب بالاخطاء، صناعه الاخطاء. كاين بعض الناس دابا اللي شهيوات، بعض القنوات ديال الشهيوات، يعني التفنن في ابهى تجلياته وفي ابهى حله ديالو في الاخطاء. فسمحوا لي، يعني كل واحد عنده دور ديالو في المجتمع. الصحفي كدور ديالو في المجتمع مهم جدا، كل واحد التخصص ديالو. الصحة المجتمع وخاصة الجانب الصحي لا تؤثره محتويات الطبخ وبعض محتويات البطنة. فن الطبخ بل أنا بالنسبة لي في بعض الحالات كنشوف أصبح فن التفنن في ارتكاب الأخطاء.
وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. تخيل بيان سور ما كنوجهش الرسالة لكل شيء، انت ولا انت اللي كتصوب واحد المحتوى، سأل راسك نتايا، سأل راسك هذاك المحتوى اللي كتاخذ واللي كتعطي الناس، اللي كتولي في رمضان، اللي كتقول لهم كيفاش يصوبوا المائدة فيها ما لذ وطاب، لكن الناس الاخرين ما البيض، الشباكيه، السلوع، عصير 3 الانواع، ملوي 3 الانواع، خبيزات كل حاجه باش معمره، الحليب والقهوه، الحريره، البريوات، هذا الشيء كامل هذا تصور وانت كتهضر على هذا الشيء، وهذاك الفيديو ديالك تصور هذاك الفيديو ديالك اولا صحيا خطا، وانا قلت تفنن في الاخطاء. ثانيا هذاك الفيديو يوصل لواحد اللي ما عنده ما ياكل. شوف باش انا ما كنتخباش وراء هذا السبب، انا كنعطيكم السبب الحقيقي، التكلفه الاقتصاديه والتكلفه الصحيه عاد اجتماعيا. تصور هذاك الفيديو اللي انت كتصاوب هذه وتصاوب هذه، ويجي ويطيح في يد واحد، لان اليوم انستغرام والفيسبوك والواتساب واليوتيوب كلشي في المتناول الجميع، ويطيح في يد ديال واحد اللي ما عندوش باش يصاوب حتى الحريره، ما غتكونش عندها عواقب نفسيه وانت ما على بالكش. فتصور وكثر من هكا، تصور انت تكون السبب بالمحتوى ديالك في تدهور الصحه ديال الاسره كامله. يجيك الناس، هادشي اش كنقول للناس، راه اي حاجه قلتيها خصك تحمل المسؤوليه ديالها امام القانون الصحي. شوف انت ملي غدير محتوى حتى واحد ما غيهضر معك، بالعكس غتلقى اللي كيقول لك مزيان وهذه ما كنهضرش على المحتويات كامله، ولات قوانين جديده باش يكونوا الناس عارفين في المحتويات، طلعوا عليها. زائد بقدر التفاهه في المجالات الاخرى، كنشوف انايا ما كنعممش بعض القنوات راه صعيب انك تفنن في ارتكاب الاخطاء. شد هذه ونقليها ونصوب بريوات مع هذه ونستوكي ونعمر في الثلاجه ونعمر في الفريغو ونعمر في هذه ونعمر. احنا على شنو مقبلين؟ على رمضان. احنا مقبلين على رمضان، علاش هاد التمظهرات هذه؟ وبالتالي رساله من هاد الحلقه كامله، وعسانا، انا قلت لكم احنا الهدف ديالنا كامل هو صحتكم لا اقل ولا اكثر، والهدف ديالنا هو ما يتزادش العبء. تصور اختي سكينه تعب، وكاين اللي كيسالي رمضان وعاد خصو يرد في العديد من الكريديات، يخرج رمضان وانت باقي كتخلص في الكريدي، ويجي العيد الكبير، ما يسالي العيد الكبير يجي العطله المدرسيه، تسالي العطله المدرسيه يجي الدخول المدرسي، هادشي كامل هذا. شوف تصور انت من رمضان تقدر تبدا سلسله الاخطاء الاقتصاديه والاجتماعيه وهذه الامور هذه كامله. الله يجازيكم بخير. انا قلت لكم انت فطرتي وانا فطرت، انت فطرتي وعلم الله وانا فطرت وعلم الله، لكن بجوجنا فطرنا وبجوجنا شبعنا وبجوجنا حسنا بهذيك اللحظه هذيك. لكن غير الفرق بين هذا وهذا ما بعد داكشي. وانا قلت للناس باش تاكدوا من هذه المعلومه هذه، وانا متاكد شفتوها وعشتوها، جربوا هذا الانماط بجوج، جرب انت تجرب هذا بجوج الانماط وغادي شوف صحتك، شوف الحاله ديالك. انا قلت لكم راه مجرد ان الانسان كيخلط هذا الشيء هذايا كيولي تركيز الدوره الدمويه موجه نحو الجهاز الهضمي. يعني انت اي حاجه بغيتي ديرها، لا روحيه ولا عقليه، بغيتي دير شي حاجه برا فيها التركيز، بغيتي تمشي للجامع باش تصلي فيه التركيز، بغيتي تصلي التراويح فيها التركيز، بغيتي دير اي حاجه ما غتكونش في قمه التركيز ديالك، لان الدوره الدمويه ديالك مشات للجهاز الهضمي. وتصور جسم الانسان كاين اللي كيبقى يهضم حتى 12 الليل. واش هذا على هذا الشيء جا رمضان؟ ماشي على هذا الشيء جا رمضان. مرحبا استاذي ومشكور بطبيعه الحال، والله يرزقنا خير هذا الشهر الكريم بالصحه والسلامه بطبيعه الحال وبراحه البال. احنا اكيد مازالين معك استاذي، غنمشيو نتوقفوا مع فاصل قصير وغادي نرجعوا ناخذوا اسئله المستمعين. خليكم معنا.